مليح مليح المكان مليح. بلا ما نخرجوا مع الخدامة ما يقدروش يخرجوا، جابوا لنا هذا الوسمات يخلصوا sur place. احنا نشكرهم على المبادرة ونشكروا، وان شاء الله احنا ربي بعد علينا هذا الوباء. قمنا بتسهيلات على عمال المؤسسات الاستشفائية، ورانا نجو لهم في المستشفى ورانا نخلصوا فيهم، نسهلوا عليهم الوضع باش ما يروحوش للاكتظاظ مع الغاشي لهيه.